يعني تنوع سوق العمل عندنا في طيور الصباح دائما رائع، دائما جميل. بس الجميلة اللي كلمتنا اليوم عندها مهنة، يعني لقب تبغاه ما له دخل في شيء ثاني في الحياة، بس هو هذا هدفها في الحياة. لازم نحترمها ونناديها بنفس اللقب اللي هي اختارته، الأميرة دلع. صباح الخير. لا ما ينفع كذا التقديم الملكي ولا تردين. دلع. الو. صباح الخير. صباح النور. كيف حالك يا حلوة؟ طيب. انتي تبغين تصيرين أميرة؟ ايه. بس انتي هذا اللي يعني هذا اللقب اللي انتي تبغينه، هذا اللي انتي تبغين تسوينه في الحياة، انه انتي تصيرين أميرة، صح؟ ايه. يا سلام. طب كيف حتصيرين أميرة؟ كيف حتصيرين أميرة؟ ايش تسوين طيب عشان بتصيرين أميرة؟ دلع. دلع. ماما ما أسمعك، تسمعيني؟ طيب الحمد لله، إن شاء الله دايما يا رب. أنتي إيش بتسوين عشان تصيرين أميرة؟ إيش بتسوين علشان تصيرين أميرة؟ أنا ما خلاص غيرت رأيي، وش لازم صرت كتار. غيرتي رأيك؟ إيش بتسوين؟ غيرتي رأيك إيش؟ غيرتي رأيك إيش بتسوين؟ طيب إيش بتصيرين إذا ما صرتي أميرة؟ وش بتسوين؟ غيرتي رأيك عن إيش؟ إيه غيرتي رأيك إيش بتسوين؟ طيب إذا ما صرتي أميرة وش بتسوين؟ وش بتصيرين؟ والله ما سمعت وش تقولي. والله ما تسمعيني وش أقول. طيب خلونا نقطع الخط بلا، لأنه مستقبل البنت يعني بالأخير. سمي حبيبتي، تسمعيني الحين؟ تسمعيني ماما؟ طيب خلونا نقطع الخط وناخذ الاتصال مرة ثانية. أفا لا خربت الشيخة، لا اقطعوا الخط صدق الحين. بعد صارت أميرة الحين. اقطعوا الخط وخلونا نرجع ناخذها مرة ثانية ونشوف مين اللي عندنا بعدها. طيور الصباح. معلمة جنى. صباح الخير. صباح الورد يا ماما، كيف حالك؟ طيب إن شاء الله بخير. أنا كويسة حبيبتي. قاعدة أستنى القصة، في قصة جديدة اليوم صح؟ لسه ما خرجت المكتبة عشان أشتري. يا سلام. يوم الأحد إن شاء الله. يوم الأحد إن شاء الله حيكون عندك قصة جديدة حتحضرينها لنا في نهاية الأسبوع صح؟ صح. يا سلام على بنتي الحلوة، سلام عليك، جميلة ماما. طيب حبيبتي إيش عندك مشاركة؟ فوائد الأطعمة الطازجة. فوائد الأطعمة الطازجة. طيب إيش رأيك تقدرين تستنين دقيقة على الخط؟ طيب نقدر ناخذها الصحة حديد؟ طيب أجل نطلع فاصلك أبو سند ونرجع مرة ثانية ونخلي جنى اليوم تقدم فقرة الصحة حديد. الساعة 6 الصحة حديد. معلمة جنى. نعم. تفضلي حبيبتي قدمي اليوم الفقرة، عشان أنت قاعدة تشتغلين على الفقرة صحية، حنخليك اليوم أنت اللي تقدمين فقرة الصحة حديد. إيش رأيك؟ طيب تفضلي حبيبتي. الأطعمة الطازجة وفوائدها. أن الله سبحانه وتعالى عندما خلق الأشياء على هذا الكون أوجد له وخلق وأنبت له أشياء تمد منها قوة في عيشته وحياته، يعيش في أحسن حال ويكون بصحة وعافية. ومن هذه المخلوقات التي يستمد منها طاقته وصحته الأطعمة الطازجة بجميع أنواعها من خضروات وفواكه وغيره. فكل نوع من هذه الأطعمة لها فائدة كبيرة على صحة الإنسان، فالخضروات لها فائدة كبيرة على جسمه من كل عضو موجود.
في داخله، فالقلب والكبد وغيره لها أطعمة وفواكه يستفيد منها، والفواكه لها دور كبير في تنظيم الأعضاء الجسم وسلامته، ويستفيد منها أكثر عندما يتناولها قبل الأكل بوقت كافي كي يمتص الجسم من تلك الفواكه. فنحمد الله ونشكره على تلك الأطعمة والنعم التي أوجدها، فيجب الإنسان الاستفادة منها استفادة صحيحة لكي يبقى على قيد الحياة بصحة وسلام. سلام عليكي، رائعة ماما، خلينا نصفق لها. شكرا لك يا حبيبتي، عشان أنت اليوم قدمتي فقرة الصحة حديد وشاركتيني تقديم الحلقة. عفوا. شكرا معلمة جنى. الصحة حديد. طيور الصباح. الإعلامية ليان، صباح الخير. طيب إعلامية ليان. صباح الخير بلالوف. صباح الورد يا ماما، كيف حالك؟ الحمد لله طيبة. إن شاء الله طيبة. الحمد لله. الله يسعدك يا ماما. إيش عندنا اليوم؟ اليوم عندي موضوع تعبير عن الذكاء. جميل، أسمعك. بالأمس كان لدينا حصة من حصص مواد الدين، فجاءنا فيه نشاط قيل فيه تعبير اكتب كلمة من 4 أسطر تتحدث فيها عن مكانة الزكاة في الإسلام. أنا نوعا ما لا أحب التعبير، ولكن أطلقت ما لدي، هل لدي مواد مدفونة التعبير أم لا؟ وكتبت الزكاة هي أمانة لكن ليس في أعناقي. الزكاة من وجهة نظري يجب أن تكون واجبة جدا جدا، لأنها تنقذ أرواحا بريئة لا ذنب لها في وجه الفقر. لو كان المسلمون كلهم ملتزمين بالزكاة لكانت قيمة الفقر شيئا منسي، شيئا لا يذكره إلا أجيال كانت تعاني فعلا الفقر. دعاء أتمنى من كل مستمعي في الصبح أن يقولوا معي آمين. اللهم أذهب كلمة الفقر وأغني الفقراء برحمتك يا رحيم. جميلة يا ماما. حبيبتي ليان. هلا. جميلة حبيبتي، يعطيك العافية ماما. ليان، وش ناوية تسوين في الويكند؟ ها؟ وش ناوية تسوين في ما ينفع ها إعلامية وتقولين ها؟ نعم. صح، أحسنتي. إيش ناوية تسوين في الويكند إن شاء الله؟ إن شاء الله أزور جدتي. تزورين مين؟ ها؟ تزورين مين؟ نعم. تزورين مين؟ جدتي. جدتك؟ أيوه. أها، طيب وين حتزورينها؟ نعم. وين حتزورينها، في الطايف؟ لا، في مكة. في مكة، يعني بتروحين مكة ما شاء الله. إيه. طيب تدعين لي؟ إن شاء الله. يوه، عندي أشياء كثير، أكلمك تحت الهواء أعطيك اللستة. إن شاء الله بستيته. ها؟ إيه كذا لستة طويلة. طيب أدعي لك وأدعي إن شاء الله فريق الإعداد والمستمعين في الصبح، سواء من طيور الصباح أو مستمعين كبار. أي طيب إيش تدعي لي؟ شوفي خليني أقول لك، أخاف أنسى أتصل عليك الحين، بس عشان أقول لك إيش تدعي لي. قولي يا ربي تكفيها كل ما أهمها من أمر الدنيا والآخرة إن شاء الله، عشان إذا الأيام صايرة حتى النوم ما نامي لطيف من كثر ما أفكر. حبيبتي أنتي، أنا مرة أحبك. الله يقبل منك يا ماما، من جد الله يقبل منك من جميع المسلمين. أسمعك الأحد إن شاء الله حبيبتي على خير وسلامة.
إن شاء الله. مرة أحبك. وأنا بعد أحبك. مع السلامة. مع السلامة.